وأقلل من استخدام اللغة الوسيطة وهي اللغة المنوية. كلما كانت المساحة أقل هذا أفضل. طيب إذا كنت أنا مضطر أن أتحدث بالمنوية حتى فبالطالب لأنه لا يفهم العربية، ترجم قل بالعربية ثم أعد ما قلت بالمنوية، أو قل بالمنوية وأعد ما قلت بالمنوية بالعربية، لأن هناك كلمات سيعرفها بالتكرار، مثل كلمة رد، اسكت، لو سمحت، 3 مرات. هذه الكلمات عندما تقولها بالعربية والمنوية بالتدريج سيبتدئ الطالب يحفظ الكلمات العربية. هذا واضح. هناك عندنا إن شاء الله الآن محاضرة قصيرة ستكون ضمن محاضرات اللغة العربية. هذا أمر لن تكون طويلة، قصيرة. ثم بعد ذلك لي تعليق على عمل مرضينا وعمل الندواتي أرسلوا لي كيف سيعملون، وأنا سأقدم لكم نموذج نموذج لي. أنا لم أكن أحب أن أقدم نموذجي لكم لسبب، لأنني أريد أن تبدع، لا أن تفكر بطريقتك، ولكن فكر بطريقتك. ولكن أنا سأقدم لكم نموذج، وسنعيد النموذج الذي شرحناه من قبل أيضا حتى تتضح الفكرة في عقلك أكثر. كيف سنعمل في المفردات، وسنفتح الباب للنقاش لمن يريد أن يسأل عن شيء. يبقى خلاصة التعليق على ما كان في نادي اللغة العربية. الأمر الأول، نستخدم الكلمات الشائعة، المفردات الشائعة، وليس كل المفردات. الأمر الثاني، فكرة الإبداع هو في جودة التقسيم. ما معنى جودة التقسيم؟ أنا عندي كلمات ممكن أدخلها في موضوع آخر، يبقى لا أحضرها في هذا الموضوع. كيف أستدعي الكلمات معي؟ يعني ستجد مثلا أننا كلمة هنا وهناك، إذا أردت أن أعلم تلك الكلمات للطالب هنا وهناك أو يمينا ويسارا، سأجد أن أفضل موضوع هو الشارع معي. إذا أردت مثلا أن أتحدث بأسلوب الاستفهام مثلا، فسأجد أن من أفضل أساليب الاستفهام في أول لقاء، أو إنسان ضل الطريق ويريد أن يصل إلى مكان، فلا بد أن يكون هناك تفكير كيف أربط بين الأسلوب وبين المفردات، وكيف أختار وأصنع موقف. هنا يأتي الإبداع، وهذا سنتحدث فيه بعد قليل. بداية نتوقف في درس هذا الدرس يعرف بالأوزان العشر. ما معنى كلمة الأوزان العشر؟ أول ما تسمع هذه الكلمة ماذا تغضب إلى ذهنك؟ الوزن الصرفي. ماذا؟ الوزن الصرفي. الوزن الصرفي أو الميزان الصرفي أو الأوزان الصرفية. يبقى نحن نتحدث عن الأوزان الصرفية. الميزان الصرفي تحدثنا فيه من قبل، وقلنا هو مقياس مكون من 3 أصلية، هي الفاء والعين واللام، ونضع الفاء في مقابل الحرف الأول، والعين مقابل الحرف الثاني، واللام مقابل الحرف الثالث، ويكون الميزان مطابق تماما لصورة الكلمة. هذا كلام واضح بالنسبة لكم وجميعا تعرفون هذا. كلام على وزن فاعل. إذا يعني هذا ليس فيه جديد، حتى الآن هذا ليس فيه جديد. أيضا عندما تحدثنا عن أهمية الميزان الصرفي، وليس فيه جديد أيضا، فقط هذا من باب التسكين، تحديد حركات الكلمة وسكنات، تحديد حركات الكلمة وسكناتها. سكنات الكلمة السكون والحركة الذي يحددها الوزن. تحديد الحروف الأصول والحروف الزوائد. تحديد ما إذا كان هناك حرف تقدم أو حرف تأخر، حرف تم حذفه أو حرف بقي لم يحذف، ما تغير من الحروف عن صورته، مثل كلمة قام
عند الوزن أقول فعلا، فهناك حرف تغير عن صورته بالحركة الفتح والعين إلى السكون وهو الألف الساكنة. وقلنا من قبل بأن اختيار علماء الصرف الفعل فعال لصحة حروفها هذه الكلمة تحديدا. لماذا؟ صحة حروفها لا يوجد فيها حرف يمكن أن يحدث، لا يوجد. لماذا لا يدخل في الميزان حرف علة؟ لأنه لا يمكن أن يحدث. لذلك أول أمر في الميزان الأحرف جميعها أحرف صحيحة. هذا أمر. الأمر الثاني كلمة فعل 3 أصوات، كل منها الفاء تمثل مخرج، والعين تمثل مخرج، واللام تمثل مخرج، فهي تعبر عن جهاز النطق. الذي نتحدث فيه اليوم الأوزان العشرة. الأوزان العربية إذا أردنا أن نتخيل كيف نشأت. العربي تحدث العربية دون أن يتعلم الأوزان. انظر معي، انتبه إلي أن تنتبه للشاشة. العربي البدوي في بيئته الأولى تحدث العربية دون أن يكون أمامه كتب أو أوراق. ثم عندما أراد علماء العربية أن يصنفوا، أن يكتبوا قواعد للعربية حتى يتعلم غير العربي الذي دخل إلى الإسلام، أو حتى يتعلم غير العربي الذي وصل الإسلام إلى بلاده، واللغة العربية هي لغة القرآن ولغة الإسلام، فبدأوا يكتبونها ويصنفوا في علوم العربية. فحصروا الأوزان للكلمات العربية في، هذا مهم جدا، في 16 وزن. وجدوا أن العرب استخدموا 16 وزنا في الكلمات. طيب أنت تقول، أنا أقول الآن 16 والعنوان الأوزان العشر. ما الذي حدث؟ عندما جاء العصر الحديث، في العصر الحديث وعندما بدأ هناك مجهود كبير من المستشرقين، والمستشرقون هم جماعة لا ينطقون بالعربية من الغرب، درس علوم الشرق. يعني علوم الشرق عندما يقوم بدراستها رجل من الغرب يقال له مستشرق. المستشرقون عندما يدرسون علوم الشرق سيجد من أهم هذه العلوم علوم العرب. المستشرقون لهم أشياء طيبة ولهم أشياء سيئة. لهم جهود في تعليم العرب الكثير من تراثهم وحافظوا على جزء كبير من تراثهم، ولهم آثار أخرى سيئة. فدائما لا نقول هذا سيء وهذا حسن، ولكن لا نقول هذا سيء كله جميعه سيء، ولا نقول جميعه حسن، ولكن نقول أخبرني ماذا فعل تحديدا؟ فعل محدد، كتاب محدد، رأي محدد، حتى أقول هذا الرأي أو هذا الكتاب أو هذا المجهود جيد أم هذا المجهود غير جيد؟ هذا المجهود في الصالح أم هذا المجهود في الطالح؟ هذا واضح؟ فقال هؤلاء الباحثون قالوا بأننا نحتاج من الأوزان العربية 16 وزنا سنختار منها فقط، نحتاج من هذه الأوزان فقط 10 أوزان. طب لماذا سيحتاجون 10 أوزان فقط؟ لأن الأوزان الأخرى أوزان مهملة. ما معنى مهملة؟ أي غير مستعملة حديثا. غير مستعملة حديثا. من يريد أن يتعلم العربية ليس في حاجة إلى أن يتعلم الأوزان العربية القديمة في صورتها التي كنا عنها منذ قليل، بأن عددها هو كم وزن؟ 16. وكم وزن سيستخدمه المستشرقون؟ 10. جميل. هذا ينبغي أن نميز بين هذين الرقمين بشكل جيد. السؤال الثاني،
طيب لماذا يدرس متعلم العربية الأوزان أصلا؟ أنا الآن أريد أن أتعلم العربية، لماذا تجعلني أدرس الأوزان الصرفية لهذه الأمور؟ حتى يعرف الطالب أو المتعلم ما طرأ على الكلمة من تغيرات وما حدث لها من حذف أو قلب، مثل ما قلنا بالضبط الحركات والسكون الأصل وذلك. يبقى إذا هذه النقاط تتفق مع المتعلم العربية الأصلي. يعني أنت إذا كنت عربي وتتعلم الميزان الصرفي، الفوائد التي ستحققها هي الفوائد التي سيحققها من يتعلم العربية وهو غير عربي. طيب حتى الآن لم نصل إلى ما نحتاج إليه في تعليم العربية. التقديم والتأخير، إفهام المتعلم، كل هذه الأشياء بسبب الاختلافات الصرفية. من هنا بقى النقطة العاشرة، أفضل وسيلة لتنمية مفردات الدارسين هو اكتشاف الكلمات والمفردات عبر الجذر والوزن. عندما أعطيه مادة كلمة مثلا كلمة كتابة، وأطلب منه أن يخرج منها من هذا أو من الجذر كتب، وأطلب منه أن يخرج من هذا الجذر مفردات، يخرج منه كاتب، كتاب، مكتوب، كثير من هذه المفردات. هذه المفردات كيف أتى بها؟ من الميزان الصرفي. هذا واضح؟ مهارة قراءة جيدة جاهرة أو كانت أو صامتة، تعزيز مهارات الكتابة والتهجئة الصحيحة، تمكين الدارسين من إيجاد الكلمات التي يحتاجون إليها، يعزز الثقة لدى المتعلم، يشعر أنه يعني يستطيع أن يتعامل مع اللغة بتمكن معي، لأنه يستطيع أن يصنع من الكلمة كلمات ويأتي من المفرد بمفردات، هذا يعطيه الثقة في نفسه. الأبدان العشرة أهميتها أيضا نطق الأصوات بطريقة أفضل من أقرانهم. يعني هناك إذا أقمنا تجربة وجعلنا هذه المجموعة تتعلم الأوزان العشرة، وتلك المجموعة لن تتعلم الأوزان العشرة، ما النتيجة؟ ما الذي سيحدث؟ الذي سيحدث هذه النقاط. المجموعة التي ستتعلم الأوزان العشرة ستستطيع أن تنطق الأصوات بطريقة أفضل من أقرانهم الذين لم يدرسوا الأوزان. لديهم مقدرة أفضل على ضبط بنية المفردات، الحروف الداخلية، الحرف الثاني، الحرف الثالث، يعني ليس الحرف الأخير دائما، الحرف الأول معي، الحرف الأخير الإعراب، النحو، لكن في بنية الكلمة الصرف، الأوزان. لديهم مقدرة على توليد الألفاظ، اشتقاق معاني، تخيل المعنى المناسب، فهم أعمق للمفردات، سرعة أكبر في فهم الجملة العربية، تتحقق الكفاءة اللغوية. من المهم أن يتعلم الطالب ماذا الأوزان، أوزان 16 الأوزان العشر. من المهم أن أعي هذه الأوزان بشكل جيد. الأوزان العشرة، أول وزن فعل، فعيل، فعول، هو الوزن واحد، فيها عين لام الذي يتغير الحركة التي في العين. فعل مثل ضرب، فاعل مثل فرح، فاعول مثل شرف. هذه الأفعال تدل على مهنة وتستخدم. حينما أقول مهنة ليست مهنة بمعنى وظيفة، ولكنها تدل على فعل. ماذا أنت ما مهنتك الآن؟ تقول لي أنا الآن مثلا سألت مثلا مرضينا ما مهنتك الآن؟ قلت أدرس، أحفظ، أقرأ. كل هذه الأشياء تدخل تحت هذه الأوزان. أقول فعل، فاعل، فعل في الماضي، المضارع، يفعل، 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 افعل وافعل، فاعل، مفعول. يبقى ماذا أتينا؟ ماضي، الاشتقاقات، منذ الاشتقاق الذي نريد أن تصل إلى المتعلم، متعلم غير العربي.
دائما اربط ما بين الكلمه الوزن وكم صوره؟ الماضي، المضارع، الامر، المصدر، الفاعل، المفعول. لذا سنقوم بزياده تدريب في تدريبات تعليم المفردات وهو الجسر. الجسر من التدريبات التي سنعلم الطالب عليها. نحن اتينا بفعل ولم يكن الفعل مثلا ضرب، سأقدم له نموذج محلول واطلب منه ان يقوم بالاجابه. يعني انا ساقدم له نموذج مجاب عنه واطلب منه ان يجيب عن نماذج اخرى مثل كلمه ضربه، هذا سيكون هو الجسم، واطلب منه سواء اطلب منه عن طريق اكمل او عن طريق الصوره وهكذا معي وهكذا. طيب ماذا سيضع؟ أنا سأعلمه أن يضع في هذه الماضي، هذه الأوزان، المضارع، الأمر، المصدر، الفاعل، المفعول. يبقى إذا أنا سأقدم له يضرب واضرب ومضروب وضارب. اتفقنا؟ أنا أريد التكثير أو أريد التأكيد. كيف أعلمه ذلك؟ عليه بوزن فعل. عندما أقول الجندي قتل وأقول الجندي قتل، في الجندي قتل الأعداء أو قتل عدوا، وأقول الجندي قتل الأعداء. فعندما أقول قتل هو قتل ممكن 1 2 3، عندما أقول قتل العشرات معي كثير معي، فهذا يفيد التكثير. فعل يفعل فعل تفعيل مفعل مفعل معي. المشاركة التكثير المتابعة مثل كلمة تابع بهذه الصيغة فاعل أصبحت تدل على أنك تتابع. شارك معي دائما يوقع يعني في هذه الحالة إذا وجدت الفعل على وزن، إذا وجدت الفعل على وزن فاعل فأنت تتحدث عن طرفين. تتحدث عن من؟ طرفين. فلا أقول شارك محمد واسكت، لابد أن هناك طرف آخر. شارك محمد عليا. بعد ذلك التعدية السيرورة للزمان والمكان. كلمة ذهب فعل لازم أو كلمة خرج فعل لازم. إذا أدخلت عليه الهمزة فقلت أخرج على وزن أفعل أصبح الفعل متعديا. خرج محمد من الغرفة، أخرج محمد أحمد من الغرفة. يبقى إذا عندما يريد أن يحول اللازم إلى متعدي سيحتاج إلى صيغة أو وزن أفعل بإدخال الهمزة. إذا أراد السيرورة معي عندما أقول في أفعل للسيرورة في الزمان أو في المكان، عندما أقول أحسن أو عندما أقول أكرم، أي أنه أتى فعل تحولت به الحال من حال إلى حال معي. يعني محمد كان يحتاج إلى الإكرام، يحتاج إلى المال، فعندما أكرمته بالمال معي، فعندما أكرمته بالمال في هذه الحالة ماذا حدث؟ أنا غيرت حال من حال. وصيغة أفعل تدل على السيرورة، تدل على التحول معي. أفعل يفعل، أفعل إفعال، مفعل، المطاوعة والتدرج مثل تفعل. عندما أقول ينظر إلى الفعل تدرج تدل على الانتقال من حال إلى حال. أقول تحسنت حالته الصحية،
ينتقل إلى أحسن. معي؟ انظر إلى الصياغات حتى تتعلم. أنا إذا كنت أريد أن عن حالة تتطور أقول تحسن، عن حالة تتدهور أيضا في تدرج أقول تدهورا. تدهورا. الوزن يفيد معنى التدرج، يعني أنه ينتقل من حال إلى حال بالتدرج. معي؟ المشاركة الادعاء مثل كلمة تفاعل تدل على المشاركة. تقاتل. معي؟ الادعاء تلاسن من باب الملاسنة، يعني عندما هذا يشتم أو يسب وهذا يرد عليه نقول هذا نوع التلاسن. معي؟ فهناك مطاوعة وهناك قبول للآخر أيضا وتضرب أيضا. المطاوعة مثل إن فعل وزنها إن فعل. عندما مثلا أستخدم كلمة فعل يدل على المطاوعة إن كسر، أي أنه قبل الكسر. معي؟ هذا واضح؟ الاجتهاد والطلب والتشارك والمطاوعة أيضا مثل الوزن افتعل، مثل اجتهد. انظر مثال الفعل على وزن اجتهد، أي أنه يدل على أنه يطلب العلم ويجتهد. معي؟ مثلا بالنسبة للمبالغة والتحول أو اللون والظروف مثل احمر، افعل. ستجد أنك تقول مثلا عن شيء احمر أو اخضر، تغير من حال إلى حال، عدم النمو إلى النمو. عن أطلب من الله المغفرة، فأقول بغفر استغفر. أريد الماء من الأرض فأقول استخرج، أي أنك تطلب. يبقى الطلب والتحول واعتقاد صفة الشيء. معي؟ أستخدم الفعل أو الوزن استفعل. بهذا تنتهي الأوزان العشرة. إن شاء الله نحتاج أن نظهر هذه الأوزان في حديثنا عن المفردات في أمرين. الأمر الأول أن أستخدم وزن من هذه الأوزان أو اثنين أو أستخدم ثلاثة. معي؟ كما قلت لك من قبل لا تتكلف، ولكن حاول أن توظف هذا بشكل يأتي في سياق الدرس في داخل الجمل. ونريد أن ندرب الطالب على استخدام الجذر. معي؟ كيف سنصمم هذا ونكمل هذا إن شاء الله؟ هذا يحتاج إلى إبداع وتفكير وتأني. وكما قلت من قبل نحن نحدد في عقلنا ما المراد. هناك مفردات، أساليب، قواعد، سنراعي الأوزان. بعد ذلك أنا حددت هذا، أبدأ بالعصر الذهني كما فعلنا في المحاضرة الماضية. العصر الذهني أنا وزميلي أجلس وأكتب كل ما نشاء من المفردات. ممكن أسمع فيديو بالملاوين عن، إذا كنت سأتحدث في الأطعمة أسمع فيديو بالملاوين عن الأطعمة حتى يعني يسعفني، يعني حتى يسعفني بالمفردات. وأسمع مثلا أي شيء فيما يتعلق بالموضوع الذي سأكتب فيه حتى أستحضر المفردات وأكتب ثم بعد ذلك أصفي هذه المفردات، أختارها. بعد أن أختار هذه المفردات أبدأ كيف سأقدمها، ما الطريقة الأفضل. معي؟ هذه خطوات ينبغي أن تراعى. الآن أي سؤال فيما سمعنا؟ أي سؤال؟ طب من يستطيع أن يذكر 5 من الأوزان العشر؟ 5 مرتين. فعل، أفعل، فعل، فعل، إن فعل، استفعل. جميل. من يستطيع أن يقول 7؟ 7. نعم. والأوزان 10. عزة. فعل، أفعل، نفعل، استفعل، إن فعل، فعل. قلتيها مرة. لا، فعل. نعم. فعل. جميل. من يستطيع أن يقول 8 من 10؟ أو من يستطيع أن يأتي ب10 من 10؟ من؟ فكروا.
من يستطيع أن يقول؟ من يستطيع أن يقول الأولاد 10؟ من؟ طب ربيعة تقول ما تشاء ثم شاكرة تكمل ما تشاء. أي؟ فعل أفعل استفعل طيب نسمع مشاكرة مرة أخرى ممتاز رابع. فعل انفعل استفعل فعل تفاعل جميل ممتاز. أسمع المس خيرين. جميل ممتاز. عاطف. نسمع ممتاز. محمد الزين. هي فعل فاعل فعل فاعل استفعل فعل. جميل. مخرج. نسمع معانا أول شيء الفعل الثلاثي تربط في عقل الكلام. فعل الذي هو فعل فاعل وفعل وفعل بهذا واحد. سأقوم بزيادة حرف واحد فقط التشديد. فعل ثم الألف فاعل ثم الهمز أفعل ثم اثنين. هنا ننتقل إلى اثنين. يبقى بداية فعل ثم فعل فاعل أفعل ثم بعد ذلك أقوم بذلك حرفين تفعل تفاعل. انظر كما قلت فعل بتضعيف أتيت التاء واللي وقرئ قلت تفعل وقل فاعل قل تفاعل ثم إن فعل إن ثم استفعل ثم افعل ثم استفعل. زيادة ألف سوى تاء. هذا واضح؟ إن شاء الله. أنا أريد أن أنهي هذه الأوزان بشكل جيد إن شاء الله وأن نوظف هذه الأوزان في باب الدروس المفردة. الآن أنا أقدم لكم يعني أنا في مرحلة كتابة تأليف كتاب عن الكتابة وسيكون هذا الكتاب من جزئين. الجزء الأول يتعلق بكتاب الفكرة كيف تكتب فكرة والجزء الثاني كيف تكتب مقال. موضوع كامل كبير. الوحدة الأولى أن تتعلم أهم النقاط لتكوين فكرة. تركيز اللغة ستركز على التعرف على أجناس الأفعال. بداية مفهوم الفكرة هذا ليس في مستوى مبتدئ. ما ترونه الآن لا يقدم بمستوى مبتدئ ولكن يقدم بمستوى متوسط. تتكون الكلمة وأنا أربط هنا ما بين الحرف والكلمة والجملة والفكرة والمقال. كيف هذا يؤدي إلى ذات وهكذا. في البداية وعلى ذلك نتعلم كتابة الفكرة بقراءة ومدارسة عدد من الفكرات المتنوعة. النشاط الأول اقرأ هذا النموذج من الإيه؟ ثم أجب على الأسئلة التالية. مثال يعني هذا شرح أو هذا موضوع يعد هذه فكرة نتحدث عن كيف تصنع طبق الفول. طبق الفول هذا من الأكلات المصرية مرتبطة بالمجتمع المصري.
فعندما اخترنا من البيئة. وطبق الفول صناعة طبق الفول ليس بالصعب. إذا كانت حبات الفول كبيرة تقومين بهرسها بالشوكة، قومي بوضع الثوم مع كمية من خليط البهارات وقليل من الفلفل الأخضر، ستجد هنا عدد من الكلمات الآتية من المطبخ، الآتية من طريقة الطبخ وطريقة الطعم. معي؟ نحن في هذه الحالة ماذا نستخدم في هذه الفكرة؟ كيف أقوم بالتعبير عن عمل يتكون من جزئيات؟ كيف أشرح التفاصيل؟ الطالب هنا يتم تدريبه على الشرح. هذه فكرة تشرح. كيف أشرح أمر؟ كيف الشرح يقوم على التجزئة، على التحليل، على التفكيك، نقطة بجوار نقطة بجوار نقطة. طبق الفول كيف يصنع؟ خطوة ثم خطوة ثم خطوة. معي؟ من مجموع هذه الخطوات تتكون الشيء. أنت الآن أطلب منك مثلا أن تخبرني مثلا عن مقال، أن تخبرني مقال وصفي. كيف ستصف؟ الوصف له طريقة. إذا طلبت منك أن تعطي تفاصيل، إعطاء التفاصيل له طريقة. إذا أردت منك أن تحكي قصة لها طريقة. كل فكرة من هذه الفقرات، كل فكرة من هذه الأفكار لها طريقة مختلفة في كتابة فكرة داخل الموضوع. ثم بعد ذلك هناك مهارات وهناك تدريب، وهناك على النص تأتي أسئلة مثل كم عدد الجمل، لأن هنا أدربه على تحديد الجملة، سواء كانت الجملة بسيطة أو كانت الجملة مركبة أو جملة معقدة. كم جملة أفادت الأمر؟ ضع دائرة على الفعل. ما الكلمة التي استخدمت فاعلا كثيرا في الفكرة؟ الفاعل المتكلم. معي؟ هنا تذكر هذه تأتي في نهاية الوحدة. بمعنى ما الذي سبق وأخذته في الوحدة؟ مفهوم المضارع ومثال المضارع، الماضي ومفهوم الماضي، الأمر ومفهومه، ثم بعد ذلك الجملة الاسمية والجملة الفعلية، ما يتعلق بقواعد همزة الوصل وهمزة الفصل. معي؟ هناك ما يعرف بكلمات الربط، ما يعرف بالانتقال التسلسلي. كيف أحكي موضوع وأنتقل بطريقة متسلسلة؟ أولا، ثانيا، ثالثا، أخيرا، بعد ذلك، ثم، من ناحية، من جانب آخر، بالإضافة إلى ما سبق، أضف إلى ذلك. كل هذه الكلمات في مرحلة كتابة موضوع لابد أن تكون عندك هذه الكلمات حتى تستطيع أن تكتب الموضوع بشكل متسلسل. معي؟ ولا يكون الموضوع دائما كلمة واحدة متكررة كما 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 كما. هناك من يكرر هذه كتابة ضعيفة. معي؟ أو يضع الجمل الفقرات في صفحة واحدة دون تقسيم. هذه مرحلة متقدمة. لماذا أنا أتيت أشير إلى هذا؟ أشير إلى أنك تفكر في عقلك. ماذا تريد أن توصل إلى الطالب، أن تعلم الطالب، ولا تشرح له في الورق ما في عقلك. بمعنى عندما أرادت والدينا أن تقسم الدرس إلى ما جزء يتعلق بالقواعد والمفردات والأسلوب، هي قامت بقالة القسم الأول والقسم الثاني والقسم الثالث. هذا غير صحيح. هذا التقسيم عندك أنت كمصمم. معي؟ ستضع محتوى، فأنت في عقلك هذا، في ورقتك الخارجية. أما داخل المحتوى لا تشير إلى هذا، أنك هناك قسم أول وهناك قسم ثاني وهناك قسم ثالث. معي؟ أنت ستقدم له القاعدة، فعل الأمر مثلا داخل الموضوع، ستقدمه له داخل الموضوع.